يا ناس الجزيرة، هوي فتحوا عينكم دي كبيرة. فوق في الراكوبه، في الراكوبه. شوف، الناس دي دايرين حصل في الجنينة يحصل فوقكم، وبطريقتهم دي بيحصل فوقكم ويحصل اكتر ذاته. والله نقطعكم من جذوركم نهائيا. الليلة طبعا تم بل الفنون ديل في تنبول، بلهم في تنبول، بلهم في رفاع، بلهم في اي محل. ارجع يملك، ارجع، ارجع يملك. فرفاع التنبول دي هي واقعة تحت سيطرة الدعم السريع، لكن الناس اللي فيها مؤيدين للجيش. ويا ناس سريع تيك الفات، والله اننا جايين قنبل، ما زول بيجيب ما في. شوف، اي بيت يا زول لازم انت حررت منطقة لازم تفتش البيت ده يا زول. الجسم اثنين بس، ما تضربه بحاجة صغيرة يقع يموت ينجرح، لانه الضربة كده ثاني ما ينفع. ده حرب يا جاهزين، ده حرب عديل. الناس يقول لهم ما كون انتوا تشاهدوهم الناس، هوي والله الحرب ده ما تدخلوه احسن لكم، ما تشاهدوهم. هذه التسجيلات من قرى الجزيرة، وكمان في ناس قاعدين في القرى يقول له تعالونا بالطيران يفزعونا. انتوا وراكم ورطتوا نفسكم. المواطنين مؤيدين للجيش. شوف، انتوا دايرين تحكموا دولة، الدولة تحكموها بالقوة بس، زي ما ابو مش زمان ما ابو ما يحلوا معانا الناس دي بهاي الديمقراطية، حكم مدني، حقوقنا، دارفور دايرة تنمية. الناس دي ابو ما يقتنعوا بده، يقتنعوا بالبل. وخلاص بعد كده اتحملوا جايكم، بس ما نقبضوكم تقولوا باعوا برنامج. نحن هنحاصركم وهنقتلكم وهنطاردكم. فنحن مشينا بليناهم، ما تزعلوا، نسال لشنو. والله انا داير اقول لكم حاجة، تمام؟ بالنسبة للناس اللي بيقول لنا التنبوره ورفاعه، شوف، انا داير اقول لك حاجة. زول قاعد في التنبوره ولا في رفاعة ده، والله انا داير اقول لك حاجة، جداده ما بنخليها، جداده خليك من زول ماشي بكرعين اثنين، جداده ما بنخليها، لانه نحن والله فقدنا ناس في رفاعة وفي تنبول دي. هسه الليلة بدأت تتباكوا القرى. ناس تنبول البل قلت كيف؟ ناس تنبول البل كيف؟ تنبول البل كيف؟ الرفاعي كيف؟ الرفاعي كيف؟ حلو ده؟ ايوه. والله في قبائل بيكون ما عندها وجود، بيكون ما عندها مكانه في السودان، بتترسح احنا رسمي اوريكم، عشان ما تجونا انتم مليون ولا 300 نفر عاملين لنا قومه وزوبعه قبليه داخل السودان. في قبائل ما اصلا ما محسوبة، ما عندها قيمة يا زول، عشان ما تقعدوا تكركوا لنا. لسه ما يتبلد رفاع وتنبول دي، لسه ما يتبلد، بتشوف بل اكتر من كده. انت اصبروا بس، اصبروا بس، ادي النار عويش، تمام، وخلي الحلة تستوي. انت لسه ما شفت شغل، انت شفت شغل في رفاعة دي. الله الله، نحن دير فقدنا ناس. طبعا الليلة متكنا المستنفرين والمتعاونين وكل المتمردين في الجزيرة. عندكم استنفار من قبيلة الشكريه، نوريك عديل، عشان ما تطلعوا تقولوا انه ابادوكم وارتكبوا فيكم جرائم وانه عملوا فيكم. انتوا اللي جبتوا الكلام ده لنفسكم. تبكوا بس، والله انا بقول لكم تبكوا بس وتتبلوا بس وتمشوا لله. هي لازم تتطبق على ارض الواقع. خلوا الحنيه دي، ناس ما تجونا، الحرب ده ما بينفعكم. اي. بليناكم وتاني جايينكم، وبكره بنجيكم بحلقة جديدة. تنبول نقول لك ايوه مع النصر. شوف، رسالتي من هي لقوات الدعم السريع المتواجدين على اتجاه محور المناقل ومحور الجزيرة وجميع المحاور. ولسه في الجزيرة ده في طوابير قاعدين ننظف فوقهم لسه. ايوه، زيكم. سريع سريع. وزيكم ده وزيكم ده اللي كنتم برا، واحد واحد ما نخلوا ولا واحد. ده كان ده الناس اللي كانت انت كنت قاعد تحميمها، كنت ما من نفسك جاهزية، بتقول الناس ديل خلوهم، ديل اهلو، ديل كده. اتاري انت طابور بس كده. ثاني نوريك البلزات، جبت ناسك اللي حميتهم ديل. ليه النار عندي باللب. ومتكناهم الحمد لله، والله متكناهم. سمعتوا صراخهم اليوم في الجروبات، حاصرونا، قتلونا، افزعونا، اوه كلام. ويستمر المدي، ها طقيك بس. اسطنبول مدك، رباعي مدك، اجيب لكم 100 سنة. نظافة. 100 سنة، 100 سنة. سلام ما داير. يا ده سنتين لسه. لسه يوصل، ما داير انكم تسلموا ثاني. 200 سنة. كنتوا الثورة مستمرة، والله اكبر. المشير احمد حمدان فوق والدعم السريع فوق وقدام بس يا جماعة، تصعيد يا اخي. ارجو جايكم.